انا ابوها لام سيف، انا ابوكي، وانا بتحداكي تحدي، تحدي، بتحداكي اذا بتورجيني اهلك، اهلك معك هن يلي بسموكي ام سيف، عجب ام سطيف، عجب ام الحيف، عجب ايش وام ايش. انا مقلع من طرف ام سيف ومن طرف الام ومن طرف الاولاد، مقلع وعايش بالحدايق. زلمة كبير وين بده يشتغل، فما عم بشتغل والعالم عم تتحنن علي. هذا ابو ولا ام سيف. قضينا ايام كتير حلوة على اليوتيوب مع بعض. احلى سنتين مرقوا بحياتي السنتين اللي عشتها معكم. وهلا اجى الوقت اللي صار لازم فيه اني اترك اليوتيوب. انا ما عاد انزل اي فيديو على اليوتيوب، بس حابة اني لكم شغلة. باي.